إخوان، السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احوال جيده. هنايا جيت بغيت ندخل الدجاج، عفوا، هنايا كانوا خارجين، طالقهم ضروري خصني نطلقهم واحد ساعتين ولا 3 سوايع يشوفوا، المهم يشموا الهواء ويتشمشوا شوية ويسرحوا شوية في الرمله. فاش بغيت ندخلهم خاصني ضروري نعطيهم الماكلة ونعطيهم حتى الماء. المهم هنايا كما كتشوفوا معنا كنصاوب في كنعتذر من هاد التصوير. المهم هنا جيت باش نعطيهم الماكلة وبغيتك تمتعوا معايا. هنايا انا صراحة كيعجبني نشوف هاد الدجاج كيما كان قدامي كياكل وداكشي. انا مبتدئ، انا راه ماشي زعما شي محترف، لا، غير بديت في هاد الفلوس ديال درهم. ايوا الحمد لله النتيجة خرجت مزيانة، كتشوفوا قاطع كامل في صحة جيدة، يعني ما كيعانيو من حتى شي حاجة، حتى فين مسكنهم هاد البلاصة فين ساكنين هما دافية مزيان، مهوية من واحد شوية. المهم انا ما قررتش نصور لكم العنبر، ولكن غير كلمة جبدت كلمة توصلنا تما. المهم حنا غير بغينا نولعوكم معنا وصافي كيفاش كتشوفوا. المهم اللي بغى يبدا بحالي كيما هكا مرحبا بيه، يبدا بهاد السلالة ديال الدرهم. وديك الساعة المهم الا اللي عنده شوية المادة راه يقدر ياخذ بحال هاد النوع هاد الفيومي. ها هو عندي دابا خليط ديال الأسترالو وديال الفيومي فاش كيجيو.